دركا هنا البنات، ونظرا لطلبكم والحاحكم الدائم على les machines à coudre، les machines تاع الخياطة البنات اللي à chaque fois توصوني عليهم، انا لقيت لكم حانوت في الحاميز البنات عنده من كل موديل ما شاء الله، كاع الانواع تاع الماشينات موجودين عنده. دوك نصور لكم كامل واش كاين ونخلي لكم les contacts bien sûr، وتقدروا تكونتاكتيوهم وكيفاش تروحوا ليهم وكلش. شوفوا هكذا، وهو على كل حال السيد هذا راه في ال domaine يقدر ينصحكم، ومن بعد كي تجيو même الا كان ما تعرفيش مليح ولا تسقسيه هو يزيد يوري لك. شوفوا قال لي بلي هذا الموديل، هذه la marque تاع كوبرا راهي réussie ما شاء الله في ال marché، قال لكم راهي تمشي ما شاء الله، قال لك كامل راهم يدو فيها وكامل راهم يشكروا فيها. عنده في التويوتا، عنده في السانجير، اللي حبيتيها موجودة. وهو يعني بين قوسين هضر لي على هاد الكبرى، قال لي راهي ناجحة بزاف وراهي تمشي، راهم يدو منها ما شاء الله. هاك شوف دوك نوري لكم la référence اللي قال لكم راهي تمشي مليح مليح، يعني تشوفوهم ما شاء الله، malgré انا خاطيني الخياطة وكامل، بصح تشوفوهم هكذا يشهيو ما شاء الله. شوف نوري لكم هكذا، بالك راكم تحوسوا على شي موديل وشفتوه هكذايا باش تروحوا مباشرة للمحل بلا ما تقعدوا تدوروا. شوف شوف كاين حتى هذه la mini، دوك نسقسيه البنات قعدوا عندكم وين تروحوا، دوك نسقسيه شوية شوية على الاسعار يعطينا واحد اللمحه. après نتوما الا عجبتكم حاجة قلت لكم دوك نخلي لكم الارقام ديالو هكذا، عيطوا له اي حاجة عجبتكم عيطوا له زيدوا سقسوه هو يقول لكم احسن. شوفوا البنات عندهم même les machines professionnelles، هادو تاع les ateliers كامل، الا ما يسموهمش هكذا سمحوا لي برك، انا المهم اني نوري لكم هكذا باش تاخذوا فكرة مليحة. شوف ولا راكي نتيا في ال domaine اكيد حتعرفي هاد les modèles وتعرفي كيفاش يستعملوهم وكلشي. ها شوف عنده من كل نوع من كل موديل ما شاء الله. شوف هكذا باش ما تقولوش خديجة حقرتينا ولا chaque fois نقولوا لك الماشينات ما صورتيناش، هاي جاتني الفرصة اكيد ما نسيتكمش. شوفوا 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 الله يبارك، شوفوا الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، عنده des modèles يعني تحفة الله يبارك الله يبارك. ودوك نزيد نهضر لكم على هذيك الموديل اللي قال لكم عليها راهو يتمشى يا البنات، قال لكم كي الخبز راهو يتمشى والناس كامل تدي فيه وتشكر فيه. بقاو معايا في la vidéo ما عندكم وين تروحوا، وتقدروا même تبارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم مع حباباتكم مع خواتاتكم هكذا، باش الا ما ديتيش نتيا ولا ما استفدتيش نتيا تكوني فاعله خير تفيدي واحدة اخرى. خواتاتي هذه هي الماشينه اللي قال لكم عليها، انا personnellement ما نعرفش، بصح السيد راه يشكر فيها ويعاود قال لكم تمشي كي الكاطو، هذه تمشي له très très bien، قال لي نجي ما تقعدليش كاع منها. شوفوا كوبرا la 32 30 قال لكم الله يبارك. شوفوا شوفوا les points اللي ديرهم ولا انا ما نعرفش هاد الحوايج. شوفوا تخدم هاد الشيء كامل تخدمو ما شاء الله. ها اي bon بالنسبة للاسعار البنات هكذا باش ما تقولوليش خديجة ما قلتيناش. بالنسبة لسانجر راه قال لكم السيد من 2,800,000 وروح انت واش تحبي على حساب مقدورك على حساب جيبك. كي تجوا لهنا يزيد ينصحكم البنات، هو يعرف راه في ال domaine انا ما نعرفش. بالنسبة للكبرى هذيك اللي قلت لكم عليها 32 30 قال لكم راهي ناجحة 1,000,000% ما شاء الله، على حساب واش هو يقول قال لكم تتمشى له très très bien. دارت شحال قلنا 2350، دارت 2,350,000. على بالكم بلي البنات هنايا في الحاميس الكثرة يبيعوا جملة وكامل، تما عندهم des prix شابين. هذه هي البنات، نزيد نعاود نوريها لكم encore une fois. وكما شفتوا وريت لكم كامل، درت لكم الحانوت عنده ثاني des modèles اخرين، كل وحده واش حبت. دوك نخلي لكم الرقم ديالو، ها وليك حباباتي le contact ديالو، ها هي ب l'adresse بالكامل. même الا جيتو لهنا ما عرفتوش وين عيطوا له يزيد هو يفهمكم كيفاش دخلها لعنده كامل. هايدا اي موديل عجبكم عيطوا له في التليفون، هو يقول لكم واش كاين. هذه هي رقم الهاتف، وراهو جاي في الحميز دار البيضاء Alger. الرقم هذا البنات ملاحظة فقط، راهو داير فيه الفايبر والواتساب، يعني اي موديل عجبكم تقدروا ديروا capture ابعثوا له وسقسيوه عليه يزيد يفهمكم. الكراسة هادو صغار شحال داروا؟ 150. الكراسة هادو تاع دراري داروا 150 الف، البيادن 25 الف، والكراسة الكبار عنده درك نسقسيه هذا واحد اخر. شوفوا راه حاط خير كبير، les glacières كل خير. les tables هادو اللي يتبلياو تاني bonne affaire هادوما، وين تروحوا تقدروا دوهم معاكم. même يجوك الضيافة على غفلة ولا تستعمليها من في الدار، تحليها دير لها une nappe وتسربيتي فيها، جاوك غاشي مثلا ولا. الكراسة هادوما الكبار من 300 ل 400 الف، ça dépend le modèle. لا هذه كبيرة ولا صغيرة؟ المهم هنا هاد le côté حاطين كاع برا هناك الحميز، هذا يبيع الماعن، نخرج كاع البلاستيك برا. مش حاطين les prix هنايا. هنايا البنات شوفوا شفت واحد المحل ويبيع في les piscines هادو تاني، بالك يهمكم الامر كم رانا في la période نتاع الصيف والسخانه وكل شيء. فهامليك عنده les piscines ما شاء الله كامل les dimensions، حاجة شابه، les marques هادو المعروفين في الانتكس في البيست واي. ما راني ندير publicité لحتى واحد، راني نوريكم البنات باش تشوفوا وتستنفعوا، واللي تحوس على حاجة تجي مباشرة ما تقعدش الدور. دوك نحاول نخلي لكم رقم الهاتف الا حب مول المحل يخلي لكم رقم الهاتف باش تجوا مباشرة عنده. عنده كامل les dimensions فيهم، هامليك عنده gonflable وعنده هادوما اللي يجيو هكذايا. voilà انا كنت خديت وحده هكذايا في الانتكس ومن بعد عاودت نحيتها، خدات لي بزاف البلاصة. ف voilà donc اللي عندها l'espace وعندها وين تحطها c'est une bonne affaire، c'est un bon investissement البنات. هكذا وما تقدرش تخرج دائما، فالدراري يقعدوا في الدار اكيد ضامنه راهم قدامك. المهم عنده كامل les dimensions فيهم، هامليك عنده حتى هكذايا شوفوا jet ski هكذا داروا 2500. المهم les prix ما راهمش حاطين البنات. وعندهم تاني l'électroménager plein plein de choses. هاوليك ما نقدرش نصور لكم كلش، راني نعطيكم غير مقتطفات البنات باش تاخذوا واحد الفكرة. هامليك les contacts نتاعهم البنات اللي تحب تكونتاكتيهم اي حاجة عجبتها هاوليك تواصلوا معاهم، هما يزيدوا يقيديوكم peut-être الا كان جيتوا لهنايا وما عرفتوش المحل وين جاي. هاوليك le numéro الاولاني البنات، هذا هو الرقم اللي تتصلوا به ان شاء الله. شوفوا البنات les centrifugeuses عندهم على كل موديل، في المولينكس في السيلاترونيك، انا نسميها هكذايا السيلاترونيك، دوك نزيد نسقسيه الا هكذا يقولوا لها parce que انا هكذا نقراها وكل واحد كيفاش يقول لها. عندهم في الساب هاكي شوفوا كلشي. انا عجبوني هادو البنات، شوفوا le balai sans fil، الا كان كاش نهار سهل الله عز وجل وشريت واحد حنوريه لكم اكيد. دوك ما على باليش شحال راني نديرو. هامليك عنده ثاني هنايا في البومان، على باليش دوك انا سقسيتو مازال ما قاليش ال prix تاعهم. عنده هكذايا dommage، على بالي البنات دوك تقولوا علاه ما عطيتيناش les prix، كيما راكم تشوفوا بعينيكم البنات حاجة ما فيها السمة. هكا اي حاجة عجبتكم شفتوها اتصلوا بهم وسقسيوهم هكذا. بعد الا ساعدكم الحال روحوا مباشرة للمحل تشروا واش حبيتوا. عنده حاجة في la marque، شوفوا عنده في البوش، عنده في المولينكس، شوف ما شاء الله. اي حاجة حبيتوها عيطوا لهم هكذا، عيطوا لهم وسقسوهم عليها، بالك ما عندهمش يقدروا يجيبوا لكم، شكون شاف بالك ممكن. عندك les friteuses، dommage ماشي حاطين الاسعار. لكم. كاين تاني هذا ال rouen تاع البنات المخير، بصح هادو ما غاليين، هادو ما ils sont plus chers. صح حاجة بصح حاجة بالطبع، هذا ديري تكسبيه. هذا راني نهضر ونعاود ماشي publicité، راني نوريكم بركة باش تشوفوا. راكم على بالكم بلي الحميس هذا واش يبيعوا. ال rouen تاع حاجة شابه اللي تقدر عليه ديرو في دارها ما تزيدش تعاود ما شاء الله. انا pour l'instant راني حابة هذا في التيكود شوية raisonnable شوية السومه تاعهم، ولا في البومان هذا اللي وريته لكم هنا. او راح باش يقول لي السومه مازال ما جاش.